حليم، خليك جنبي الليلة، أنا كتير خايفة، خايفة من حالي. لا تخافي، أنا ما رح أتخلى عنك. حليم، أنا ماني هيك، بس هلا حاسة حالي كأني صرت ليليا. لا تقولي هيك، نحن مو مثلهم. مستحيل أنا أعمل هيك، رغم من كل شي عمله معي تيم، ورغم إنه هو خانني. أنا مرة ما بخون، ما بعرف هذا اللي عملته، أنا ما بعرف كيف سويته، وما بعرف أنت كيف عم تفكر فيني هلا. طمني، أنا فهمانك منيح، وأنا مسؤول مثلك. على قليلة أنت ما تصرفتي مثل ليليا رغم إنه زوجك خانك. هلا شو مشان؟ شو بدنا نعمل؟ شو بدنا نساوي؟ أنا مو ناقصني قصة جديدة، بدون شي حاسة حالي عم بنهار، عم حس حالي إني ما تكفي. أنا وليليا أكيد رح نطلق، وعندي إحساس إنه ممكن نعطي أنا وأنتي فرصة لبعض. ما بتعرفي، بجوز. يعني قصدك إنه ممكن نصلح غلطتنا ونتزوج؟ ممكن. بعد هالتجربة البشعة اللي عشناها، حاسس إنه أنا وأنتي لبعض. مزبوط، أصلاً أنا وياك ما لنا غير بعض. خلاص خلينا ننسى كل شي صار، كل شي بشع، كل شي، ونبلش مع بعض من أول وجديد. حليم، بتصدق إذا بقلك قديش بحس بالراحة وبالأمان معك؟